خوتي خواتاتي، مرحبا بكم فيديو جديد على قناتكم باك ايكو ويد حفصه لامو. كيما ديما فيديو جديد يوميا على 10 ديال الليل. اليوم ان شاء الله غادي نخدموا ليكونومي جينيرال وغنخدموا واحد الحاجه اللي كتنقولوا حيرات العلماء. كلشي تيقول عليها صعيبه، كاين اللي ما عرفش شنو هو لو بلان. سي لا سانتيز، ديما كيكون عليها 5 النقط حتى 6 ديال النقط، وراه 5 ديال النقط في معامل 6. دونك سي با فاسيل. اول حاجه غادي نقراو لو بلان، يعني لاي سانتيز خصو يكون فيها، وغادي نخدموا لو ناسيونال ديال 2017. وغنعطيكم ان اكزومبلير اللي ريديجي اون سانتيز. دونك غادي نهضر دابا على لو بلان. دابا الا جيت قلت لكم شنو هي سانتيز، راه بحال اكسبرسيون اكريت. دونك فيها انتروداكسيون، فيها ديفلوبمون، وفيها كونكلوزيون. انتروداكسيون خصو يكون كيتكون من 4 ديال الحوايج باش تكون عندكم النقطه ديال لانتروداكسيون كامله. شنو هي اول حاجه؟ هي لاكروش. شنو هي لاكروش؟ هي ديك الدخله اللي كتبي تدخل لها لو سوجي. انا الا قلت لك هضر لي على لافلاسيون، ما غتقولش لي l'inflation est une augmentation générale et durable. لا، خصك تلقى الدخله باش تهضر على l'inflation عاد باش كديفيني. دونك اون اكروش عاد باش ديفينيسيون دو مو كلي. لي مو كلي عندنا حنا هما اسماء الدروس، يعني اما يعطوكم لافلاسيون، شوماج، يقدروا يعطوكم ديك الساعات كانوا كيعطيو لي زوفرتور ايكونوميك بزاف، دابا ما عندكمش بروغرام، يعني مثلا يقدروا يعطوكم بوليتيك مونيتير بحال هكا. و ابري بوزي لا بروبليماتيك. شنو هي لا بروبليماتيك؟ هي لي كيستيون يا اما كيعطوهم ليكم تقدروا ديروهم بحال هكا، يا اما ما كيعطوهمش ليكم، خصكم نتوما تصيغوهم بالاسلوب ديالكم. لونسي لو بلان. شنو هي لونسي لو بلان؟ هي تقول لهم اسيادنا راه في الاول غادي نهضروا على هادشي، في الفقره الاولى غنهضروا على هادشي. en premier lieu on va parler de ça, en deuxième lieu on va parler de ça, en troisième lieu on va parler de ça, et dernièrement ça. راه خصكم يعني كتلانسي لهم لو بلان، كتقاد لهم مسائل داكشي منظم. ديفلوبمون لا ريبونس بور لا كيسيون 1، يعني كيكون الريزونمون لوجيك، ما تبقاش كتدخلوا تخرج في الهضره. لي زيكسبرسيون دو ليزون، يعني خصكم تمشيو تحفظوا هاد لي زيكسبرسيون دو ليزون باش يزيدوا لكم واحد اللمحه زوينه على لا سانتيز ديالكم. فهمتوا؟ ان بروميير لور دونك سيتادير، يعني بحال هكا. ابري ان ستيل فاسيل. عافاكم ننصحكم بهاد القضيه، واخا تكون تو فرونس بيان وعندك مع فرونسي، ما تبقاش تعمق في الكلمات. دير كلمات زوينين اللي يكون واحد لو ستيل. تكون une question 2 حتى هي كديروا معها نفس الحوايج. question 3 حتى هي. ابري كندوزو لا كونكلوزيون. لا كونكلوزيون كدير فيها بحال واحد الريزومي على داكشي كامل اللي كنتي هضرتي فيه. ها نتوما ديروا en bref le développement ou bien laisser le sujet ouvert par une question. يعني في الاخر كديروا واحد لا كيستيون ولا كديروا ان ريزومي وحده فيهم. دابا غادي ندوزو ليكزامان ناسيونال 2017 اللي خصكم تعرفوا. بعدا كان جاني واحد السؤال قال لي لانتروداكسيون ساهله، كنحلوه في الديفلوبمون. الديفلوبمون راه كتجبدو من النص، اخرج من النص، راه ماشي زعما شي حاجه. بالعكس انا بعدا نقول لكم واحد الحاجه، لانتروداكسيون هي اللي خصكم تركزوا عليها، حيت نتوما عارفين في الوطني راه كاين اللي كيقرا غير لانتروداكسيون كينسى. فهمتوا؟ وكيمشي للديفلوبمون كيشوف هي دوك لي مو كلي، واش دوك اللي كاينين في النص كتبتيهم ولا ما كتبتيهمش صافي. ولكن لانتروداكسيون هي المفتاح. اي حاجه البدايه خصها تكون زوينه. فاش كيشوف لك ديك لاكروش اللي درتي انت في شكل، يعني دخلتي لهم الموضوع بواحد الحاجه زوينه، ومشيتي لي كيستيون ودرتي واحد لو ستيل زوين، راه باينه بلي كلشي غادي يكون عندك مزيان. حيت الديفلوبمون ما فيهش لا كرياتيفيتي. فهمتوا؟ ما كتجيبوش شي حاجه من ريوسكم، كلشي عندكم في لي دوكيومون. يعني مثلا في ناسيونال ديال 2017 عطاوكم لو دوسيي 3 على لو شوماج او ماروك، كي لامباكت دي استراتيجي سيكتوريال دو ديفلوبمون. لي استراتيجي سيكتوريال هما اللي داروهم المغرب، بحال لو بلان ماروك فير اللي استثمر فيهم المغرب. زعما شنو هو لامباكت ديالهم على الشوماج، واش خدم الناس واش ما خدمهمش اكسيتيرا. Donc, on a un document, le marché du travail au Maroc, faiblesse structurelle. هانتوما سميتو faiblesse structurelle، يعني شي بعض المرات كاع ما كتقرا النص العنوان راه عليه فيه كلشي. هانتوما الشوماج او ماروك اشنو عطاونا هنايا؟ selon le diplôme, selon le sexe. الناس اللي تفرجوا في الفيديو ديال الشوماج عطاونا لي كاركتيرستيك دو شوماج. هما عطاونا لو ميليو، عطاونا لو sexe, l'âge, le diplôme ou selon la durée. Après في le document 10 عطاونا لي استراتيجي سيكتوريال دو ديفلوبمون اي امبلوا، يعني هنا هضروا لينا بزاف ودخلوا لينا زعما في لي ديتاي. دوكيمون 11 قالوا لكم لي زوبجيكتيف دي بلان سيكتوريال اون تيرم دو كرياسيون دو بوست، يعني عطاوكم لو بلان ماروك فير والبلان داكسيلاراسيون اندستريال. زعما اشنو كانوا هما فاش يلاه اخترعوا هاد المشاريع، اشنو كيقولوا، اشنو كانوا كيقولوا بلي في كل شيء خص تكون عندنا 1,500,000 اللي يخدم شاب وشابه، وموين باغ او 125,000 في العام. مزيان ندوزو دابا ليفوليوشن لي دوكيمون 12 évolution de taux de
شوماج او ماروك، يعني بحال عطاونا واحد المبيانات كيبينوا لنا التطور. ها نتوما تقريبا كانت تا تزاد، وفي 2016 نقص وصل 9.4، وفي 2019 راه كانت 9. مزيان. لو ترافاي ا فير قال لك exploiter les documents du dossier numéro 3، يعني هادشي كامل اللي شفنا et vos connaissances acquises. Donc, au Maroc, le marché du travail se caractérise par des faiblesses structurelles aggravant le chômage. Après avoir caractérisé le chômage au Maroc, d'abord, ما عطاوناش أسئلة ولكن عطاوهم لينا indirectement. قال لك après avoir caractérisé le chômage au Maroc، يعني خصك شنو تقول في السؤال الأول؟ اش غادي تقول فيه؟ غتقول فيه quelles sont les caractéristiques de chômage ولا par quoi se caractérise le chômage. مزيان. Et présenter ses causes, et ni les causes, par quoi se caractérise le chômage au Maroc et quelles sont les causes. Montrer que suite à plusieurs facteurs, les stratégies sectorielles de développement adoptées par le Maroc à objectifs ambitieux n'ont pas réussi à atténuer ce dysfonctionnement. Pourquoi les plans sectoriels du développement ont échoué pour réduire le taux du chômage au Maroc? وما شنو قالوا لك هنا؟ قال لك مونطري. فاش تقول لك مونطري يبين لي يعني بوركوا، علاش سيدي، علاش ما نجحوش. دونك واخا ما يعطوكمش الاسئله كيعطيوهم لكم بحال هكا، خصكم نتوما تحولوهم. Donc votre travail doit respecter la forme usuelle d'une synthèse argumentée, introduction, développement et conclusion. يعني كيما شفتوا في لو بلان. هانتوما دابا غادي تشوفوا هاد لا سانتيز اللي خدمت انا، وشوفوا معايا كيفاش خدمتها باش تكون عندكم فكره. هانتوما شوفوا الدخله اللي دات. لو مارشي دو كاين اللي كيمشي كيدير لهم هاد الشيء اللي حاطين لك هنايا كيحطها لهم، ما كنصحش بها حيتاش بحال كتقول لهم عطوني نقطه. اما الا درتي لهم شي انتروداكسيون زوينه راه كتعطيك واحد جوج النقط، وكما قلت لكم راه كاين اللي ما تيشوف داكشي اللي اللور، يعني كاين اللي من الانتروداكسيون كيبان ليه العربون. Le marché du travail marocain se caractérise par un dysfonctionnement. دابا شنو هو التعريف ديال الشوماج؟ هو لو ديسفونكسيونمون دو لوفر اي لا دوموند. دونك نتوما كونوا ذكيين وبداو لهم بداكشي. لو مارشي دو travail marocain se caractérise par un dysfonctionnement drastique et persistant malgré la mise en place des stratégies sectorielles de développement très ambitieuses, principalement le plan Maroc vert et le plan d'accélération industrielle. دابا شنو لاحظتوني دات انا هنايا؟ ماشي دات شي حاجه من راسي، راه هادشي اللي عطاوني في هاد لانتروداكسيون اللي هاد السوجي، يعني لو سوجي اللي عطاوكم اشنو قالوا لنا فيه داكشي اللي قريت عليكم قبيله. ها هو بحال شديتو انا وانا نفورميه واحد الفورماسيون اخرى حطيتها لهم هنايا، اما درتش لهم شي حاجه اللي بيزار. ما تبقاوش تقلبوا على شي حاجه اللي ما كايناش، راه ديما اشنو قلت لكم قبيله لو ستيل يكون سامبل صافي. وانا ندير لهم التعريف ديال لو شوماج دوت فاصله. لو شوماج désigne le déséquilibre entre l'offre et la demande du travail sur le marché du travail. alors كدير جوج النقيطات وكتحط الاسئله ديالك مزيان، يكونوا جوج اسئله كما قلت لكم. par quoi se caractérise le chômage au Maroc et quelles sont les causes. Pourquoi les plans sectoriels de développement ont échoué pour réduire le taux de chômage au Maroc. دابا غادي نانونسيو لو بلان. دابا درنا كاع المراحل اللي قرينا قبيله. دابا اشنو كنقولوا؟ deux parties suffisantes pour répondre à ces questions. La première partie présentera les caractéristiques et les causes du chômage au Maroc, et la deuxième partie montre et la deuxième partie montrera l'échec des stratégies sectorielles pour atténuer le taux de chômage. يعني كتقول لهم اش فاد بندير هنا في الفقره الاولى اش غادي ندير، وفي الفقره الثانيه غاش غادي ندير وصافي. ابري بعدا خصكم تعرفوا ان لا سانتيز ديال ليكونومي باش كتميز اولا لا ديسيرتاسيون تقدروا ديروا اولا كبيره وتعاودوا ديروا اولا صغيره تتجاوبوا على. دابا اولا كبيره كيكونوا فيها جوج محاور بحال داكشي الاجتماعيات، كدير اولا صغيره ثانيا صغيره وكدير ثانيا كبيره، ولا كانوا عندك فيه ثاني اولا صغيره وثانيا كبيره كديرها، يعني عادي كتخدم اليز مزيان. دونك اولا كبيره لا كاركتيرستيك اي لي كوز دو شوماج. اول حاجه هي لا كاركتيرستيك دو شوماج او ماروك. ما درتش شي حاجه اللي بيزار، راه الا مشيتو معايا لهاد الدوكيمون هذا لا ماشي هذا ديال الكاركتيرستيك دو شوماج. هو منين جبت هاد المعلومات حطيتهم وما حطوه ليا بحال هكا، ما عطاوكش فقره وانا حولتو لي فقره. هانتوما سيروا معايا باش نقراو شنو درت انايا. Le chômage au Maroc demeure stable
autour de 9,5 en moyenne entre 2008 et 2016. يعني بحال كدير واحد المقارنة واحد l'interprétation. En effet, il touche le milieu urbain plus que le milieu rural, soit 13,9 contre 4,9. فاش كديرها soit 13,9 contre 4,9 يعني 13,9 ديال le milieu urbain ou 4,9 ديال le milieu rural. De même, le chômage frappe les jeunes âgés de 15-35 ans plus que les autres tranches d'âge. صافي. Voilà. Et soit 36 contre 7%, et ما درت شي حاجة اللي bizarre. تانية les causes du chômage au Maroc. Le chômage au Maroc trouve son origine dans la faiblesse de la croissance économique. فين جبت هاد الشي تاني منين؟ من هاد لو دوكيمون هذا. الأولاني أول دوكيمون. هذا تاع هذا الجواب تاع هذا الدوكيمون هذا. عندما شنو قالنا فيه se caractérise par des déséquilibres persistants qui posent certains défis à surmonter. L'insertion sur ce marché est très inégale, le contenu en emploi et la croissance économique est faible. عندما عطاونا les causes. La croissance économique faible, عطاونا la création d'emplois dans les secteurs publics principalement détouchés des doria des facultés et en baisse drastique. يعني كيبقاو كيتناقصوا يعني عطاونا كاع les causes. شديتهم انا وانا شدتهم بدلت ستيل وحطيتو لهم وانا نحطهم لهم هنايا بدلت ستيل وصافي. هانتوما شنو درت لهم trouve son origine dans la faiblesse de la croissance économique qui n'arrive pas à créer de postes. L'insertion de marché de travail est inégale. هانتوما ديك اللي قريت قبيله les différentes catégories des lauréats ainsi elle est causée par l'incapacité du système. يعني ديك الفقره شديتها وانا ندير لها كوبي كولي صافي. ندوزو دابا لثانيين كبيره l'échec des plans sectoriels de développement pour atténuer le chômage. هنا راه كاين هادشي في لو دوكيمون 10. الا مشيتو معايا لو دوكيمون 10 ها هو هذا شدو هو يظهر ليا فيه علاش فشل هاد لي بلان سيكتوريال. شديتو تاني قريتو حاولوا تقراو لو دوكيمون. هانتوما نعطيكم الطريقه قراو لو دوكيمون شدوا ورقه ديال الوسخ كتبوا لي نوت الجمل المهمه. ما يمكنش دابا انت قال لك هضر لي عليه تشد هاد الفقره كامله تنقلها. دونك كتشد كتكتب لي نوت طاق هي فقره هي بحال العوارض كتمشي للفقره ديالك في السانتيز في النص فاش كتبي تغيديجي وكتحاول دير جمل باش بيدير دوك الجمل باغ لي فورم دو ليزون. شنو قلت لكم انا سيروا حفظوهم حفظوا كاع الليزون اللي ممكن يتحطوا. بون فوالا نقرا عليكم انايا كيفاش خدمت هاد القضيه هادي. Voilà. Donc, de Tléhom, à partir de 2008, le Maroc a lancé des plans sectoriels dans le domaine agricole et dans le domaine industriel. المعلومة هذه في القطاع في le document 11 راه داروا لينا لا دات ديال لونسمون راه وريتها لكم قبيل. دونك قلت لكم راه ما كتجبدوش شي حاجه من راسكم. Et dans le domaine industriel, ces plans visent à moderniser les secteurs traditionnels et innover les secteurs modernes afin d'améliorer la croissance économique. أنتم قلت لهم toutefois شنو toutefois ولكن يعني ما نجحوش واخا هما مساكن كانوا دايرين لي زوبجيكتيف وبغا يكريو لنا لومبلوا راه وريتكم شنو كانوا دايرين شحال في لي زوبجيكتيف ولكن ما نجحوش. Le bilan était négatif et décevant où le chômage reste stable soit 9,4 en 9,4 en 2016. Cela s'explique premièrement par qui n'intègre pas en priorité la dimension humaine يعني ما كيدخلوش داك البعد الإنساني. Et deuxièmement, le Maroc vert n'a pas répondu à la question fondamentale, à savoir la dépendance des secteurs agricoles aux aléas climatiques. يعني حنا المشكل اللي عندنا في المغرب يعني لما صبات الشتاء راه قضيه حامضه عندنا في الفلاحه. الا صبات الشتاء راه مزوره هكا تنقولوا. ولكن واخا داروا هذا البلان ماروك فيري راه دار بزاف ديال الحوايج وعطى الناس الاراضي وشحال من حاجه ولكن مازال ما نجحش. مازال ما كان عليهم مثلا يديروا لينا السدود يزيدوا فيهم شحال من حاجه ولكن مازال ما جاوبش على ديك لا كيستيون. Et enfin, le plan d'accélération industrielle qui a attiré des investisseurs en immobilier et en secteur de services qui ne sont pas vraiment des secteurs créateurs d'emplois qualifiés. علاش؟ حيتاش secteur industriel كيخدموا les techniciens, ni les ingénieurs وداكشي كتلقى ingénieur واحد ولا deux ingénieurs. Ce qui fait ما كيخدمش لينا des emplois qualifiés وكيبقاو الناس اللي ديبلومي هما الناس اللي عندهم un taux de chômage كبير. صافي. كندوزو لا كونكلوزيون. شوفوا عندكم تمشيو تكتبوا لهم بحال هكا كونكلوزيون ديفلوبمون نكتبها لكم باش تبان لكم يعني باش تعرفوني راني في الكونكلوزيون. اشنو درت لهم انا هنا درت لهم بحال عطيتهم واحد الحل فهمتوا بحال عطيتهم سوليوشن
قلت لهم pour atténuer le taux de chômage au Maroc, l'État marocain doit combiner dans les plans sectoriels de développement non pas seulement la dimension économique mais aussi la dimension humaine et sociale. يعني هما في النص قالوا لينا بلي راه المشكل انهم ما جابوش لينا البعد الانساني، وانا نقول لهم انا في الخاتمه هذا المشكل هو انهم خصهم يكومبينيو لينا نون سولومون لا ديمونسيون ايكونوميك مي اوسي لا ديمونسيون هيومان. وتقدر تجي هنايا ودير واحد السؤال مفتوح وتخليه ما بغيتيش وما وحليك داك السؤال في راسك خليها بحال هكا. والله ان شاء الله الا درتي بحال هاد لا سانتيز هادي هي بسيطه وسامبل، هذا عندك من 5 النقط حتى 4 النقط غتجي تجيبها على 6. دونك هادشي اللي كونوا فهمتوني مزيان ان شاء الله. غادي نخدموا وطنيات اخرين باش نحيدوا المشاكل ديال لا سانتيز. ديروا لايك وبارطاجيو مع صحابكم باش يستافدوا حتى هما، ونتلاقاو غدا مع العشرات الليل ان شاء الله. على